السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نخدموا على ان devoir surveillé ديال sciences d'ingénieur ديال لا بارتي ADC اللي غادي تكون فيها لا بارتي ديال لو ريجيم alternatif sinusoïdal avec le réseau triphasé. في هذا الفيديو الاولى غادي نخدموا على ليكزرسيس concernant لا بارتي ديال الريجيم sinusoïdal، وفي لا فيديو الجايه غادي نخدموا على ليكزرسيس concernant la partie triphasée. Alors, عندنا في هذا l'exercice une expérience, d'accord, qui est réalisé بواحد le circuit RL. C'est un circuit RL en série. Pour le circuit, on a visualisé جوج ديال les courbes avec un oscilloscope. La voie numéro 1 et la voie numéro 2, d'accord. Les tensions اللي عندي أنايا au borne de la résistance R, c'est la tension UR, et la tension au borne de l'inductance L, c'est la tension UL. Et le courant qui traverse les éléments هو le courant I, ou bien sûr le courant I هو نفسه qui traverse la résistance R ou نفسه qui traverse l'inductance L. Et la tension au borne ديال le circuit RL série هي la tension U. Alors, هاد les courbes هادو دياولاش. On relève avec l'oscilloscope la tension U de T au borne du circuit RL série, la voie numéro 2. قالوا لي بلي هاد la voie numéro 2 هنا هي la tension U de T. D'accord, هي هادي هنايا نفسها voie 2. Et le courant I de T qui traverse le circuit هو la voie numéro 1. Donc هاد الفوا هادي اللي هنايا هو le courant I de T. عطاوني لي كاليبر، وهادو فين ما يتعطاكم اون كورب ضروري ما يكون عندكم ان كاليبر، ولا بعض المرات كيسميوها لكم اون اشال. الكاليبر شنو معنيتو؟ تيقولوا لكم مثلا بالنسبه للطونسيون اولا بالنسبه للكورون اولا بالنسبه للطون كل ديفيزيون شحال فيها. صافي، مثلا الا خدينا لا فوا نيميرو 2 اللي هي لا طونسيون يو دو تي، قالوا لي لو كاليبر ديالها هو شحال؟ 5 فولت باغ ديفيزيون. سيتادير أن كل ديفيزيون بالنسبة لهاد لا طونسيون U de T فيها 5 فولت. دونك هادي لو كاليبر ديالها هو 5 فولت بار ديفيزيون. اي بوغ لو كورون أولا لا فوا نيميرو 1 قالوا لي لو كاليبر ديالها هو 0,5 أمبير بار ديفيزيون. كل مربع راه سي ليكيفالون ديال 0,5 أمبير. دونك هذا 0,5 أمبير بار ديفيزيون. مزيان. اي بوغ لو طون يعني لاكس اوريزونتال اللي هو هذا، كل مربع هكا فيه شحال؟ 5 ديال لي ميلي سكوند. الوغ لو طرافاي دوموندي بوغ لا كيسيون نيميرو 1 on doit déterminer la période T et la fréquence F ديال هاد الكورون و هاد الطونسيون. و بيان سور غادي يكون عندهم لا ميم فريكونس. علاش؟ حيت عندي دي زيليمون لينيير. فين ما يكون عندي دي زيليمون RLC le courant et la tension vont avoir la même fréquence et la même période. Donc نبداو مثلا بلا لا طونسيون اللي هي هاد لا كورب الكبيرة. إلا خدينا لا بيريود ديالها هي هاد لا دوغري هادي اللي من هنا لهنا، اللي من موراها غادي يبقى يتعاود لو ميم سينيال. داكوغ، من هنا لهنا ابخي غادي يبقى يتعاود لو ميم سينيال. شحال عندي هنايا من ديفيزيون؟ دونك عندي 1 2 3 4. كيسيون نيميرو 1 T égale 4 ديفيزيون. وقلنا خاصنا لاشال. كل ديفيزيون شحال فيها؟ ها هي كل ديفيزيون فيها 5 ميلي سكوند. صافا دوني 20 ميلي سكوند. هذه هي لا بيريود تي. عرفنا لا بيريود تي نقدروا فاسيلمون نخرجوا لا فريكونس اف اللي هي 1 على تي. دونك صافا دوني 1 على 20 ميلي سكوند. باش نحول من الميلي سكوند لسكوند خصني نضرب في 10 بويسونس موان 3. دونك صافا دوني 50 هرتز. وهذه هي لا فريكونس اف. دابا ندوزو لا كيسيون numéro 2. Pour la question numéro 2, on vous demande de déterminer les valeurs maximales ديال الطونسيون et ديال الكورون toujours من لا كورب. Pour la tension Umax خصني نشوف ما بين لو بوين زيرو أولا لاكس ديال زيرو هو هذا، et la valeur maximale شحال عندي من ديفيزيون.
غادي نقلب هنا هو هاد لابارتي من هنا، دونك سافا دوني 1 2 3 ديال لي ديفيزيون، هادي هي لا طونسيون U ماكس إيكالا 3 ديفيزيون. وقلنا عاوتاني خاصني ضروري الكاليبر أولا لاشال اللي هي 5 فولت بار ديفيزيون، دونك لا طونسيون U ماكس كتساوي ليا 15 فولت، هادي هي لا طونسيون ماكسيمال اللي كيوصل ليها U دو تي. إي بوغ لو كورون I ماكس نفس الحاجة غادي نحاولو نديروها، غير هي غادي نشوفو لا كورب الأولى إي لو كاليبر ديالو. دونك بور لو كورون ماكسيمال عندنا جوست اون سول ديفيزيون، دونك لو كورون إي ماكس كيساوي 1 ديفيزيون، إي بور لو كاليبر هو هذا 0,5 أمبير بار ديفيزيون، دونك ça va donner le courant I max 0,5 ampères. Douzou la troisième question. On doit calculer les valeurs efficaces de la tension et du courant et prendre pour le courant 3 chiffres après la virgule pour un signal alternatif sinusoïdal. La valeur U max كتساوي ليا racine de 2 fois la valeur U efficace. صافي حنا اللي بغيناه هو هاد لا فالور efficace، دونك غادي نقولو أن لا فالور U efficace كتساوي ليا U max مقسوم على racine de 2، دونك ça va donner 15 فولت هي لا فالور ماكسيمال اللي لقينا مقسوم على racine de 2. Et pour le courant نفس الحاجة، لو كورون إي efficace كيساوي ليا لو كورون ماكسيمال divisé par racine de 2، donc ça va donner 0,5 ampères divisé par racine de 2. وناخدو ثلاثة الأرقام مورا الفصيلة، داكور، donc ça va donner 10,6 فولت pour la tension U efficace et pour le courant 0,353 أمبير. مزيان. دابا ندوزو لا كاتريام كاسيون. La question numéro 4 قالوا لي on déduire la valeur de l'impédance réelle Z ولا سموها لي le module de Z. لو سيركوي اللي عندي هو هذا، c'est un circuit RL série. كنا شفنا في الكور، داكور، عندنا إلا عندي مثلا دي زيليمون هاكا اون سيري، l'impédance équivalente راه هي لا سوم ديالهم، دونك هي R بلس جي ال أوميغا. هذه هي l'impédance équivalente complexe. إلا بغيت الموديل ديالها راه كندخلو لا غاسين ديال لا بارتي غيال أو كاري اللي هي R بلس لا بارتي إيماجينير أو كاري اللي هي الأوميغا. صافي، دونك هذه هي العلاقة ديال زد إكيفالونت. غير هي أنايا بالنسبة لهاد التمرين معرفش لا فالور ديال R ومعرفش لا فالور ديال L، دونك ميمكنش نحسب بهاد الطريقة هادي، خصني شي طريقة أخرى. هنا غادي نقدرو نديرو لا لوا دوم. إلا كنت عارف لا طونسيون أو بورن ديال هاد لو سيركوي كامل، إلا كنت عارف عاوتاني لو كورون كي ترافيرس هاد لو سيركوي، نقدرو نطبقو لا لوا دوم، وغادي نقولو أن لا طونسيون U كتساوي زد فوا إي، داكور. هادي لا غولاسيون أونتخ لي فالور كومبلكس، ونقدرو نديروها أونتخ لي فالور إفيكاس، دونك غنقولو أن لا طونسيون U كتساوي زد، داكور، اللي هو الموديل فوا لو كورون إفيكاس. دونك إلا بغيت أنايا زد راه هي لا طونسيون U سور لو كورون I. مزيان، très bien. Donc on va retenir la relation وإلا غادي نخدمو بها هنا. Donc si on veut calculer Z غادي نحطو لا طونسيون إفيكاس اللي هي 10,6 فولت اللي ديجا حسبناها سور لو كورون إفيكاس 0,353، دونك سا فا دوني تقريبا 30 أوم. Pour la question numéro 5 et numéro 6 غادي نحاولو نخدموهم أو ميم طون. اللي مطلوب منا هو نحسبو لو décalage temporel اللي كاين ما بين لا طونسيون et le courant et on déduire le déphasage. Alors أولا باش نحسبو لو décalage temporel هو لا ديفيرونس دو طون اللي كاين ما بين لو سينيال ديال لا طونسيون
et le signal ديال le courant اللي هو هاد لابارتي الصغيرة اللي عندي هنا. داكور اللي غادي نسميوها حنايا دلتا تي. دونك هاديك لو ديكالاج اللي غنسميوه كيما قلنا دلتا تي، ساشون كو اون ديفيزيون فيها 5 ميلي سكوند، وهنايا هاد لا ديفيزيون الي ديفيزي اون 5، دونك كل شرطة هنايا فيها 1 ميلي سكوند، و لو ديكالاج اللي عندي اللي هو دلتا تي. داكور لو ديكالاج دلتا تي راه تلاحظوا انه كيساوي جوج ديال الشريطات صغار. داكور دونك كيساوي ليا جوج ميلي سكوند، هذا هو دلتا تي. من هذاك دلتا تي اون بو كالكولي لو ديفازاج فيه، وغادي نطبقو جوست العلاقة الثلاثية. السؤال الخامس قلنا دلتا تي إيكالا 2 ميلي سكوند، et pour calculer le déphasage فيه نقدروا نطبقوا غير العلاقة الثلاثية. غادي نقولوا أن الديفازاج فيه il est équivalent au décalage temporel دلتا تي، وإلا خدينا ان أونغل مثلا اللي كيساوي ليا 2 بي، راه سي ليكيفالون ديال لا بيريود temporelle تي. داكور دونك بوغ ان سينيال مثلا على هاد الشكل، راه إما كنديرو هادي هي لا بيريود تي، دونك سي لا بيريود temporelle، أولا كنقدرو نكتبو اون فونكسيون دو لا بيريود أونغولار ونكتبو هنايا 2 بي. من هاد ليكواسيون هنايا اون بو فاسيلمون كالكولي في اللي كيساوي ليا 2 بي فوا دلتا تي مقسومة على تي. دونك في كيساوي 2 بي فوا دلتا تي قلنا كتساوي ليا جوج ميلي سكوند مقسومة على تي اللي كتساوي ليا 20 ميلي سكوند، راه كنا حسبناها في البدي ديال التمرين. صافي دونك سافا دوني pi sur 5. La question numéro 7, on nous demande si la tension est en avance ou en retard par rapport au courant. D'accord. Donc هنايا راه تيبان لكم من لاكور بلي لا طونسيون راه كتبدا في ان بوين هنايا حتى من بعد عاد كيبدا لو كورون. دونك لا طونسيون est en avance par rapport au courant. Pour la question numéro 8 مطلوب منكم شنو هي لا ناتور دو سيركوي. الوغ لا ناتور دو سيركوي فيما كيتسولكم هاد السؤال كيسولكم معنيت هاد لو سيركوي واش إلا ريزيستيف اولا اندكتيف اولا كاباسيتيف. دونك هادو هما ثلاثة ديال لي تيب ديال لي سيركوي اللي كاينين. دونك فيما يكون إما يكون ريزيستيف اندكتيف اولا كاباسيتيف. ان سيركوي ريزيستيف il est composé juste des éléments résistifs يعني des résistances. ان سيركوي اندكتيف يا إما يكون فيه ريزيستانس بلس بوبين أولا اندكتونس. داكور يعني ان سيركوي ار ال، أولا يقدر يكون كاع ان سيركوي ار ال سي ولكن لاندكتونس ديالو غالبة على لا كاباسيتي. اي بوغ ان سيركوي كاباسيتيف كتكون إما ان سيركوي اللي فيه دي جوست دي ريزيستانس اي دي كاباسيتي يعني دي كوندونساتور، اولا ان سيركوي ار ال سي ولكن تكون الكاباسيتي ديالو يعني كوندونساتور ديالو غالب على على البوبين. داكور دونك هادو باش نقدر نعرف هاد لو سيركوي واش سي ان سيركوي ريزيستيف ولا كاباسيتيف ولا اندكتيف. حاجه اخرى انه بور لو سيركوي ريزيستيف لو ديفازاج الي نول، دونك الطونسيون اي لو كورون sont en phase. D'accord. Tension et le courant pour un circuit résistif sont en phase. Pour un circuit inductif qui compte des phasages positifs, différents de 0 et positif, ou qui compte عندي le courant I est en retard, ou là كنقدروا نقولوا أن التنسيون I est en avance par rapport au courant. On a pour un circuit capacitif le déphasage يكون négatif، وهنايا غادي تكون le courant اللي en avance. داكور اولا نقدروا نقولوا لا طونسيون est en retard par rapport au courant. الا خدينا هادشي اللي شفنا في ليكزارسيس ديالنا قلنا الديفازاج ها هو شفناه il est différent de 0. d'accord il est positif et la tension d'accord elle est en avance par rapport au courant. دونك حنايا في هاد الحالة هادي دونك هاد لو سيركوي اللي عندنا سي ان سيركوي inductif. Bien. Établir la loi des mailles du circuit.
donc la tension U en fonction de la tension UL et UR. Donc pour le circuit, on doit établir la loi des mailles et faire la représentation de Fresnel, donc la représentation graphique de le courant I et la tension U, la tension UL et la tension UR. وعطاوني l'échelle كل فولت راه c'est l'équivalent ديال 1 cm et pour le courant كل 0,1 ampère راه هو 1 cm. Donc نبداو بلا question numéro 9. Alors le circuit قلنا c'est un circuit RL série وهذه هي la tension U وهذه la tension UR وهذه la tension UL. Donc tout simplement la tension U كتساوي لي la tension UR plus la tension UL. Donc وهذه هي لا لوا دي ماي بور هاد لو سيركوي هذا. نقدروا نعوضو هنايا بلي فيكتور بور فيغ ان تراساج اولا اون ريبريزونطاسيون غرافيك، وغادي نقولو ان لا طونسيون U كتساوي لا طونسيون UR داكوغ بلوس لا طونسيون UL. حنا في هاد ليكزيرسيس ما عنديش لا فالور ديال طونسيون UR وما عنديش لا فالور ديال طونسيون UL، اللي عندي هو لا طونسيون U اي لو كورون I. دونك اللي نقدرو نطراسيو شنو هو الطونسيون U et le courant I. دونك ناخدو أولا لو كورون I باش نطراسيوه. خاصني لا فالور إفيكاس ديالو كنا ديجا حسبناها قبيلة هي 0.353 أمبير، ونعتبروه هو لوريجين يعني الديفازاج ديالو كيساوي زيرو. ومن بعد غادي نحاولو نطراسيو لا طونسيون U اللي غادي تكون قلنا اون افونس بارابور الكورون، والديفازاج بيناتهم راه كنا حسبناه هو بي سور 5 صافي مزيان. نبداو بور لو كورون اي قلنا لا فالور ديال افيكاس ديالو كتساوي 0.35 تقريبا. دونك حنايا باش نحولوها للسنتيمتر عندي ديجا انايا قلنا كل 0.1 امبير هو 1 سنتيمتر. دونك هادي شحال غادي تعطيني هي 3.5 سنتيمتر تقريبا. نتوما حاولوا تاخدو الحساب مقاد باش باش يعطيكم داكشي كوم يلفو. دونك هذا هو لو كورون اي. ندوزو دابا لا طونسيون U. لا طونسيون U لا فالور إفيكاس ديالها حتى هي ديجا كنا عارفينها اللي كتساوي 10.6 فولت. اي سون ديفازاج قلنا ساشون كو لو كورون خديناه هو لوريجين، راه الديفازاج ديال الطونسيون غادي يكون هو في اللي هو بي على 5 صافي. وباش نحولو هادي للسنتيمتر غادي نرجعو نشوفو لاشال ديالنا. بور لا طونسيون عطاوني كل فولت c'est l'équivalent ديال 1 سنتيمتر. دونك طونسيون U ولا لو فيكتور U غادي يكون هو اش 10.6 سنتيمتر افيك ان ديفازاج ديال بي سور 5. خصني نمشي نقلب على لو ديفازاج ديال بي سور 5 شحال كيساوي بالدوغري اللي هي 180 مقسوم على 5، دونك صافا دوني 36 دوغري. دونك انا غادي نحاول ناخد داكشي غير امان لوفي، نتوما حاولوا تاخدو طراساج مزيان. اف الطول ديالها خاص تكون فيها 10.6 سنتيمتر، وهذه هي لا طونسيون U. إلا درنا الإسقاط ديال هاد لا طونسيون هادي هنا بارابور هاد لاكس اللي عندنا هنايا، هاد لابارتي من هنا لهنا راه غادي تكون هي لا طونسيون UR صافي. نقدروا كاع نرسمو هنايا لو فيكتور ديال طونسيون UR ساشون كو لا طونسيون UR بارابور لو كورون راه ما كيكونش بيناتهم ان ديفازاج. اي بوغ لا طونسيون UL راه غادي تكون ديفازاج ديالها بارابور الكورون اي كيساوي بي سور 2 صافي. وغادي باش نلقاوها خصنا نديرو الاسقاط ديال الطونسيون U على هاد الجهة هادي. دونك هاد الجهة من هنا لهنا راه هي لا طونسيون UL صافي. هاد لابارتي هي UL وهاد لابارتي هنا هي لا طونسيون UR. في ليكزيرسيس مطلوب منكم تحسبوا لا طونسيون UL و لا طونسيون UR شحال كيساويو. دونك نتوما غرافيكمون ملي غادي طراسيو كيما قلنا لا طونسيون U بالعبار مضبوط راه غادي تعطيكم لا فالور ديال لا طونسيون UR شحال كتساوي. ومن ديرو اسقاط على هاد لاكس هنا راه غادي تعطيكم لا طونسيون UL شحال كتساوي. دونك انا ملي قاديت هادشي في ورقة لا طونسيون UR عطاتني 8.5 فولت تقريبا. اي بوغ لا طونسيون UL عطاتني تقريبا واحد 6.2 فولت. وباش تقدروا تحققوا من هاد لي فالور هادو راه تقدروا تقولوا ان
أولا تعتبروا هذا المثلث هنايا مثلث قائم الزاوية في هذا لو بوان هذا، وتقولوا تطبقوا قاعدة ديال فيثاغورس، تقولوا أن لا طونسيون أو ار كاري بلوس لا طونسيون أو ال كاري خاصها تعطيكم لا طونسيون أو أو كاري، صافي. دونك إلا عوضتو هنايا خاصها تعطيكم نفس الحاجة، دونك أو سافا دوني الغاسين ديال أو ال كاري بلوس أو ار كاري. دونك هنايا نكون سالينا لا بروميير بارتي أولا لو بروميير إكزرسيس في هاد ليكزام هذا. إلا كانوا عندكم دي كيسيون سوا صيفطوهم ليا في ان ميساج أولا خليهم ليا في ان كومونتير. الفيديو اللي ماجي إن شاء الله غادي نحاولو نخدمو لا بارتي ديال تريفازي في هاد ليكزامان هذا. اي بوغ لا كوريكسيون ديال هاد ليكزرسيس غادي نخلي ليكم لينونسي مع لا كوريكسيون ديال هاد ليكزرسيس في ان ليان في لا ديسكريبسيون إن شاء الله.